أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجب الأول يا زبر وايو واليوم ميم دي لامل واليومل ألف كري زبرا خاضر خي آخي رازيري آخيري فازبر فا ميم زبر ما فما صادب سا فما ثا لام پیش لو فما ثالو ها الٹا پیش هو فما ثالوه کا زبر کا میم زبر ما کا ما صادب سا کا ما ثا لام دلی کا ما ثالی صاد زبر فا صف وا زبر الف وا صف وا نون توزين صفوان عين زبرة لم زبريا لي علي هذه عليه تابشتو را زبر الف را تورا باتو بشبن تراب فا زبر فا الف زبرا فا صاد زبر الف سا فا صا با زبر با فأصاب ها الٹا پیش هو فأصابه وزبر بالإفا بادر بي وابي لم تبشلن وابل فازبر فا تازبر تا فاطا رازبر را فطارا كازبر كا فطاركا ها الٹا پیش هو فطاركاه صدبر لم صل دال تو زبر